B aussi. Et donc, j'aimerais partager avec vous un peu de mon expérience et des choses qui pourront vous aider pour votre santé en premier et pour notre business à tous. Donc, voilà. Et c'est intitulé Les conforts articulaires, causes, solutions et conseils. Donc voilà, je commence mon sommaire. De quoi on va parler. On va parler de l'impact négatif du surpoids sur la santé en général et sur les articulations en particulier. Le surpoids a des conséquences négatives sur notre santé et sur nos articulations. On parlera de l'intérêt à perdre du poids. Le poids, le poids. Je parlerai de la solution détox qu'on pourra tous adopter, toute personne qui désire perdre du poids. Et en finale, on parlera des produits articulaires Forever. Voilà. Donc, avant de commencer les conséquences du surpoids, je voudrais juste نهضر على المنظمة الصحة العالمية كتقول بأن على حسب إحصائيات ديالها بأن العدد ديال الناس اللي عندهم ان سوربوا تضاعف من 1980. علاش من 1980 ben on sait très bien que la vie تبدلات, la sédentarité كاينه, ان لو بوفوار داشا طلع, الناس ولاو عندهم فلوس وكيبغيو يخسروا على راسهم, ils veulent se faire plaisir. دونك فاش كنخسروا على راسنا باش كنخرجوا, الناس كانوا قبل peut-être le week-end كيجلسوا في الدار وكيطيبوا وكياكلوا ensemble. Maintenant c'est les restaurants, les enfants باغيين يخرجوا, وحنا حتى حنا ماشي les enfants, حتى حنا هكاك on est tenté par tout ce qui se passe autour de nous. Donc finalement كناكلوا اكثر من اللي خصنا, وهذا الشيء ما كينفعناش للصحه ديالنا malheureusement. Et donc voilà, le double depuis 1980 la planète ولا فيها le double ديال الناس اللي عندهم لي سوربوا. باش كنعرفوا ان عندنا ان سوربوا هو بان IMC. ان IMC سي لانديس دو لا ماس كوربوريل, هو لو بوا ديالنا باش كل واحد يعرف راسو. لو بوا ديالنا ان كيلوغرام كنقسموه على الطول ديالنا en mètres carrés. Ça veut dire que le poids ديال واحد عنده 70 كيلو, فيه 70 كيلو, غادي يقسموه على الطول ديالو او كاري. هذاك الشيء اللي خرج ليه الا كان كيفوت 24, ça veut dire que عنده زياده في الوزن. الا كان عنده كيوصل 30 راه عنده une obésité, السمنه. ولا فات 32 راه عنده السمنه المفرطه. دونك هادشي باش يعرف الواحد الانسان زعما كل واحد راسو ويقيس راسو ويشوف راسو واش لو بوا ديالو ايديال هو هذاك ولا راه خاصو راه عارف راسو انه عنده زياده في الوزن. اي دون سو كا غادي يعيش مع لي كونسيكونس ديال لو سوربوا. فوالا جو سي با سي فو مونتاندي او با. كتسمعوا ليا؟ كنسمعوك لمياء كنسمعوك مزيان. تري بيان. لا توليش حيت سكات القسم ساكت. انضباط. قلت لك ما لمياء الا كان ممكن اختي لمياء شويه العربيه. الله يعطيك الستر. ياه انا نحاول ندير شي العربيه. الله يعطيك الخير. لا شكرا الله يجزيكم بخير. شكرا. اسمحوا لي. دونك المهم donc les conséquences ديال لو سوربوا هي لا بريسيون ارتيريال. شنو هي الضغط في الاورده ديال الدم. الاورده, الواحد ملي كيكون عنده ان سوربوا, زياده في الوزن, ملي كتكون عنده السمنه كتكون عنده لا بريسيون ارتيريال طالعه. هما الناس اللي كيقول لك عندي اسمها بالعربيه عندي الضغط مرتفع, كيكون عندهم مشكل كاردياك. صافي القلب. علاش؟ القلب هو داير بحال واحد البومبا. هذيك البومبا هي اللي كتدفع لينا الدم باش لو كور ديالنا, الجسم ديالو كله خاصو يوصلو الدم. اي بلاصه في لو كور ديالنا اللي ما وصلهاش الدم كتموت. دونك القلب لو رول ديالو هو كيبومبي هذاك الدم هذا باش يوصلو لاي بلاصه في لو كور ديالنا. دابا ملي كيكون عندنا زياده في الوزن, هذاك القلب كيخدم اكثر من اللي خصو. بحال الا غادي نقولوا مثلا
غادي ناخذوا واحد الموتور للموبيلات، غادي ناخذوا الموتور ديالها ونحطوها في طوموبيل كبيره في شي 4 وغنقولوا ليه، وغادي نقولوا لهذاك ديماري الطوموبيل وسير. هذيك الموتور مسكين ديال هذيك لا بتيت موبيلات ديال 103 مثلا غادي تعذب، حيت خصو هو مصوب باش يجر 103 صغيور، حطيتيه في وسط الطوموبيل وكتقول له جر ضرب بها الطريق. سي اكزاكتومون لا ميم شوز كو لو كور. القلب القلب كيتعذب باش يخدم في واحد الجسم اللي عنده ما قادش عليه، لو بوا ديالو كثير عليه. دونك شنو كيعطي اون بريسيون ارتيريال، دونك زياده في الضغط حيت كيخدم بزاف، وهذاك لو موسكل ميوكارد كيبقى يخدم بزاف. وشنو كيكون، وهذاك لو موسكل الكاردياك ديالنا القلب ديالنا كيكون خدام، ماشي واخا فين دار واحد الرياضه ولا تمشى ولا دار شي مجهود عاد كيبقى يخدم، هو خدام هكاك دائما، هو مرتاح وقلبه كيضرب بالجهد، هو مرتاح ولا بريسيون ارتيريال طالعه. دونك هادو سي لي كونسيكونس ديال لو بوا اي دونك اي لا بريسيون ارتيريال اي دونك لو بروبليم كاردياك. شنو كيكون عنده عاوتاني هذا السيد ولا هذه السيده اللي عنده زياده في الوزن، كيكون عنده لي ديابيت دو تيب 2. ديابيت دو تيب 2 شنو هو اللي كيقولوا لو ديابيت سكري، بحال الى الدم عنده سكري، الدم عنده حلو. الوغ هذاك الهرمون اللي كينقص لينا من داك السكر في الدم اللي كيجي من البنكريا كيبقى خدام دائما بحال القلب، حيت دائما الدم عندنا حلو، ودائما هو الخدمه ديالو خاصو يهبط لينا لو طو ديال السكر في الدم. دونك كيبقى خدام داك البنكريا كيعطينا الانسولين كيجي واحد الوقت ما كيبقاش داك الانسولين قاد انه ينقص داك السكر في الدم. هذاك الشيء علاش الناس كيجيهم لو ديابيت دو تيب 2. وهذا الديابيت هذا كيجي بزاف ديال العوامل، ومن بينها لوبيزيتي والناس اللي ما عندهمش تغذيه متوازنه. زيد على هذا لا ستركتور اوسوز شنو هي؟ اونكور اون فوا لا ستركتور اوسوز هي هذاك هو الهيكل ديالنا مصوب باش يهز واحد لا ماس. ملي كنعطيوه اكثر كيتعذب. الحمد لله سيدي ربي عطانا عظام ما كيتهرسوش، مي كون مثلا حنا غادي ناخذوا هذاك السكليت ديالنا ونديروه بالعود ونحطوا فوق منه البو اكثر ملي كان غادي يتهرس، الهود غيتهرس. الحمد لله العظم ما كيتهرس، اللهم لك الحمد، عطاه لنا سيدي ربي صحيح. ولكن هذيك لا ستركتور اوسوز واخا ما كتهرش، كاين شي حاجه واحده اخرى اللي فيها اللي كتاخذ العصا واللي كتعذب واللي كيجراو فيها المشاكل، هما لي زارتيكولاسيون العاديه، هما المفاصل. فوالا دونك سيدي ربي عطانا واحد المفاصل اللي فيهم واحد الكارتيلاج وهذاك الغضروف وهذاك الكارتيلاج داكشي باش كيهز لا بريسيون ديالنا، باسكو حنا كنهزو الثقل، باسكو كنقزو، باسكو كنجريو، باسكو هذا. دونك عندنا دي غضاريف اللي كاينين في لي زارتيكولاسيون ديالنا في المفاصل ديالنا اللي كيهزو عندنا الثقل. مالوغوزمون الا داك الثقل بقى بزاف ديال الوقت واحد هاز داك لي كيلو اللي زايدين وداك لو سوربوا كيبداو كيتكالوا، دونك يعطيونا دي بروبليم ارتيكولير اللي غادي نشوفوهم من بعد اون ديتاي. دونك الوزن كيعطينا مشاكل في القلب، كيعطينا لا بريسيون ارتيريال كتكون طالعه، كيعطينا الديابيت ديال تيب 2، كيعطينا مشاكل في لا ستركتور اوسوس الهيكل العظمي ديالنا، وكيكون هذا الهيكل العظمي من غير المفاصل في الظهر. والناس راه كيعيشوا بزاف في المشاكل ديال الظهر، وهادشي كله مناش كيجي من ديك اللي عنده الناس اللي عندهم الكرش مثلا كثيره قدام. باش الواحد يدير التوازن ديالو ديما كنقلبوا على هذاك لو بوين اللي باش كيكون الواحد كياخذ التوازن ديالو. دونك العضلات ديالنا كيخدموا بزاف كيبقاو يجروا باش يشدوا هذاك التوازن، وفي الاخر شنو كيجا الناس كيكون عندهم مشاكل في الاسفل ديال الظهر ديالهم، الناس اللي كتكون عندهم لا لومبالجي بزاف. دايوغ غير كينقصوا شويه من لو بوين كيقول لك راني ظهري شويه الحمد لله راني كنحس براسي حسن. Et اخيرا دونك لو بروبليم ارتيكولير اللي قلنا سورتو هو الركبه، الناس عندهم لارتروز او نيفو دو جونو، هو اللي كياخذ بزاف ديال زعما لامباكت ديالو على فلو سوربو. نقدر نزيد؟ Oui. Très bien. Maintenant
ملي كيكون عندنا ان سوربوا فوالا الناس عندنا هذا كلشي كيقول لك كتقول شنو الحل ودابا انا ما قادش نقص الوزن كيقول لك ساهل نقص من الماكله ودير شويه د الرياضه ولكن كوم جو اكري با اوسي فاسيل كو سا كون كانت سهله نقص الواحد من الماكله ويقاد الماكله ديالو ويصوب ريجيم اليمونتير مقاد ويدير الرياضه حتى واحد ما غيكون اون سوربوا مالوغوزمون سي با لو كا والناس ما كيقدوش يقادوا الماكله ديالهم اي باغ كونسيكون ما كيقدوش يديروا الرياضه دونك هذاك الشيء علاش الناس بزاف الناس عايشين افيك ان سوربوا لهذا الشيء سواء كاين الحل سواء الناس ملي كيوصل بحال هكا لهذا مثلا هذا السيد هذا اللي باغي يوصل بحال هكا كيمشي يشوف ان كوتش سبورتيف باش يعاونو سافدير خاصو شي حد من برا باش يعاونو ولا كيمشي يشوف ان ميدسان نوتريسيونيست الناس اللي غادي يعاونو طبيب اخصائي في التغذيه باش يوريه الماكله شنو خصو ياكل شنو ما خصوش ياكل ها هو كيمشي عنده كيبدا كينقص داكور ولكن كيبقى هذا الانسان دائما متعلق بالانسان واحد اخر خارجي سافدير ما كيبقاش معول على راسو هو باش ينقص الا ما نقصش كيقول لك راه خاصني حقا نمشي نشوف الطبيب باش يعاونني خاصني حقا نمشي نشوف الكوتش باش يعاونني الوغ كو كاينه اون سوليوشن اللي كتخليك انك تقدر انت تولي الكوتش ديالك وانت الطبيب ديال راسك وانت اللي غادي تقدر تفهم الجسم ديالك كيفاش كيتمشى وشنو خاصك باش تقاد لو بوا ديالك وفي هذا النطاق هذا غادي نهضر على اي دونك كم قلت الانسان كيحتاج دائما واحد من برا باش يعاونو سواء ان كوتش ولا ان ميدسان نوتريسيونيست باش يعاونو باش يقاد الماكله ديالو الوغ كاينه اون سوليوشن اللي كتخلي ان الانسان يعرف راسو لو كور ديالو ويتحكم فيه هو لو باك ديتوكس هذا لو باك ديتوكس العجيب اللي انا غراس مو بعدا انا واحده من دوك الناس اللي كنت كنمشي عند ديتيتيسيان وكنمشي عند الطبيب وخاصني كوتش باش نقص ولكن غير كنقص شويه وعاوتاني كنرجع لو بوا ديالي اللي كنت فيه حتى استعملت لي باك ديتوكس الحمد لله الوغ غادي نهضر لكم هذا الباك ديتوكس ما غنهضرش على لي كومبوزون باسكو اغلبيه الناس كلهم عارفينهم سواء لي فيو اللي معايا دابا او لا زعما ما غندخلش في لي ديتاي ديالو ولكن غادي نهضر اون جينيرال على لو سيستيم ديجيستيف ديالنا هو السيستم ديجيستيف هو منين كناكلو حتى المخرج من فمنا حتى المخرج كيفاش خدام الوغ عندنا ملي كنبداو كناكلو من فمنا هو اللي كيتلذذ هو اللي فيه لي بابي غوستاتيف هما اللي كنتلذذو كنعرفوا واش كلينا مالح ولا حلو ولا حار هو اللي كنحسوا بالماكله ملي كناكلو غير كتفوت اللسان ديالنا كنبلعوه ما كنبقاوش عارفين شنو كلينا زعما الا سولتي ما دقتش ما غنعرفش شنو كليت دونك لو بروميير هو لا لونغ وهي السبب ديالنا اللي كتخلينا نبقاو ناكلو كنبقاو نتلذو نبقاو نقولوا هذا بنين هذا بنين داكور ابري سا هذيك الماكله اللي كلينا كتهبط للمعده شنو كيجرى في المعده لي زونزيم وهي كيفاش دايره كتبقى تطحن داكشي اللي كلينا كتولي بحال السوب دونك حنا في المعده ما كنعرفوش شنو واكل ما كنعرفوش شنو طحنا دونك نسينا اكزاكتومون سكو نو زافون مانجي دونك هذيك لا سوب اللي طحنات في المعده كتهبط لي زانتيستان هما اللي كيابسوربيو هما اللي كياخذوا دوك المنافع ديك الماكله اللي كلينا سي لا و تو سو باس الصحه ديالنا كدوز في لي زانتيستان ديالنا الا عندنا دي زانتيستان امعاء اللي مزيانه كتابسوربي مزيان داكشي اللي كلينا راه كنكونوا اون فورم دونك كنتنفعوا بداكشي اللي كلينا الا ما كانوش مزيان راه ما كتنفعش صافي ما كتجرش ما كت على ابسورب با داكشي اللي كلينا وداكشي واللي بقى راه كيخرج كيمشي في المخرج داكور دونك كيس كي سباس ملي كنستعملوا هذا الباك ديتوكس شنو هي لا فيابيليتي ديالو باش انه شي حاجه اللي زوينه بزاف الوغ مثلا كيكون عندنا حنا كنا كنعيشوها مثلا عارفين عندنا اون جورني اللي فيها الخدمه بزاف ولا عندي الشغل بزاف اللي كتنوض الصباح كتقول خاصني نفطر مزيان راني عندي اليوم تماره خاصني نخدم عندي جو سي با اون كورس عندي نهار طويل عندي الخدمه بزاف خاصني نفطر خاصني ناكل علاش باسكو لو سيرفو ديالنا كيقول لنا راه الا ما كليتيش لي نوتريمون اللي خاصك ضروريين ليك راه كتجيك السخطه دونك كناكلو بزاف في الصباح اولا في 12 حيت
عارفين راه عندنا الخدمه من بعد كتقول راه عندي النهار خاصني ناكل مزيان. مالوغوزمون هذاك الشيء اللي كناكلو كيفوق داك الشيء اللي غادي نستعملو داك النهار، سي سور. لا بوغ لي جون اللي عندهم زياده في الوزن اكيد داك الشيء اللي كلا راه اكثر من داك الشيء اللي غيكون حرق. دونك داك الشيء اللي بقى ليه كله غادي تستوكا باش دهون. ملي كتبدا تستعمل الديتوكس وكتعرف سي سا لو بلوز امبورطون عندي انا مهم بزاف، هو ان خاص الواحد قبل ما يستعملو يعرف لي كومبوزون شنو هو هذاك الشيء اللي كياكل. بزاف الناس كياخذوه كيقول لك شربت واحد الغبره ما عارفاش شنو هي، شربت واحد الفانيله ما عرفتش شنو هي، شربت واحد البدوزه ما عرفتش شنو هي. دونك لو سيرفو ديالو في راسو في دماغه كيقول راني ما واكلش، راني شربت غير واحد البودره ما عرفتش، راه شربت واحد الفانيله ما عرفتش شنو هي. دونك في راسو كيقول فيا السخفه، راني ما واكلش، راني ما غنقدرش، كيف غادي ندير ندوز النهار وانا ما واكلش النهار كله. اما الانسان اللي كيكون عارف اكزاكتومون شنو يشرب، عارف ان خدا لي زونتي اوكسيدون كاينات في الالوي فيرا في لا بول بوغي دو فيتامين، فيها بزاف الفيتامينات. ها هي وحده. خدا لي فيبر وعرفهم انهم دي فيبر، دونك تو سكي داكشي اللي كياكلوا فيبر عرفوا انه شربوا في لي فيبر. وخدا لي بروتيين في الالترا لايت. دونك لو سيرفو ديجا الواحد اللي كيعرف راسو شنو يشرب ديجا راسو كيقول راني انا الجسد ديالي راه ما محتاج شي حاجه واحده اخرى، هذاك الشيء المهم اللي مولف كناكلو في الطباصل وفي القطران وفي ديك الشيء راني كليتو. دونك ديجا كيكون واحد في راسو كيقول لو كور ديالي الجسم ديالي راه ما محتاج، ما عندوش نقص. دونك ما كيبقاش عنده داك الهاجس ديال خاصني ناكل باش تكون عندي لا فورس وتكون عندي لينيرجي تكون عندي الطاقه باش ندوز نهاري. اي سا سي تري تري امبورطون، مهم بزاف. هو ان لو سيرفو خاصو لو كور راه كيستعمل داكشي اللي عطيناه، ولكن الراس خاص الانسان يعرف راسو شنو خدا، والا كيبقى عنده داك الهوس وداك الهاجس انه راه ما واكلش، ان راه غادي يسخفى، انه راه غادي يعيا. ولكن ملي غادي يعرف راسو شنو كلا واش داكشي اللي دخل في كرشو شنو هو والمنافع ديالو، صافي لو سيرفو راه شبعان، حيت لو كور شبعان لو سيرفو حتى هو كيرتاح. داكور. دونك فوالا كنبداو نستعملوا هاد لي نوتريمون اللي كاينين، هادشي اللي عندنا هنايا في الديتوكس. دونك لو سيرفو مرتاح ولو كور حتى هو. دايوغ الناس اللي استعملوه ولا اللي غادي يستعملوه غادي يعرفوا ان ملي غيكونوا في لا بيريود ديال الديتوكس كيكونوا مرتاحين، حيت لو ستوما ما خدامش. ديك الستوما ديالنا المعده ديالنا كتبقى خدامه بزاف حسن عوانها النهار كله، حنا كنعطيوها تاكل، خاصها تطحن لي زونزيم، خاصها تطحن خدامه زعما داكشي سي كوم اون يوزين. ربي سبحان الله العظيم كيفاش خلقنا، ولكن راه ما عطيناهاش الراحه. ملي كنكونوا اون ديتوكس كتحس براسك مرتاح خفيف، عندك لينيرجي، عندك الطاقه، عندك تو سكيل فو، باسكو المعده ما خداماش، باسكو لو كور مرتاح، اي اون ميم طون عنده لي نوتريمون وداكشي كلشي اللي خصو راه واكلهم. وهذاك لو روبا اللي كناخذو في 12 واحد ملي كتاكلو مرتاح عجبك الحال، باسكو خليتي المعده ديالك ارتاحت، خليتي لو كور ديالك ارتاح. دونك كتقول اللهم لك الحمد كيعجبك داكشي اللي كتاكل، وكتاكلو ناقص سكر ناقص ملحه ناقص كغا. اي ميم هذوك لي لافونتاج اللي عندنا في الديتوكس هو هذوك لي بابي غوستاتيف ديالنا ديال فمنا ما كيبقاوش معودين انهم ياكلوا مالح حلو ميدم عاد كيقول راه بنين، كيبدا يذوق شاك اليمون. تاخذ خيزويه وحده تاكلها كتلذذها وكتعرف كتحس بها، الوغ كافون ما كنتي ما زعما اخر حاجه اللي غتفكر فيها هو تاخذ ان ليغوم ولا ان فروي وتاكلو بوحدو وتذوقو. مانتنو حنا سالينا لو ديتوكس 9 جوغ، حنا نقصنا لي كيلو. Qu'est-ce qui se produit? في لي زوتر ريجيم غير كتسالي لو ريجيم ديالك كتبقى ترجع لي كيلو، زعما كتسالي في 2 سيمين كتبدا تاكل كترجع. علاش؟ اي سا سي امبورطون. هو ان لو كور ديالنا الجسد ديالنا هادوك لي سيلول ديالو شنو هما بالعربيه؟ لي سيلول ديال لو كور ديالنا اللي كيتنفعوا من الماكله. خلايا بارك الله فيك. الخلايا ديالنا فوالا ملي كنكونوا نديروا واحد الريجيم اللي هو سيك وقاصح، الخلايا ديالنا فيهم الجوع، كيكونوا جيعانين. سي فري كو كنقصوا لو بوا كنطيحوا، ولكن فيهم الجوع حيت ما واكلينش، حيت عاطينهم شي حاجه شويه، كناكلوا شويه وما كناكلوش كلشي. مع الباك ديتوكس الخلايا ديالنا ما خاصهم حتى خير، واكلين كلشي،
واخدين لي فيتامين، واخدين لي زونتي اوكسيدون، واخدين لي فيبر، واخدين لي بروتيين، دونك عندهم كلشي، ما محتاجين والو. دونك ملي كنرجعوا نبداو ناكلوا ما كتكونش من ديك اللهفه دوك الخلايا، حيت في لي ريجيم الاخرين كتكون ملهوفين، غير كنبداو نعطيهم الماكله كيبداو يستوكيو، كيقولوا شو دابا هذا حبس علينا الماكله بوندون 2 سيمين ولا 3 سيمانات ولا شهر، ما عرفتش شحال ديال الريجيم، قطع علينا كلشي. غير كتبدا الواحد ياكل كيبداو داكشي يستوكيو افيك ديتوكس. نو الخلايا ديالنا شبعانين، غير فمنا اللي ما كيبغيش يشبع. اما هما شبعانين، عندهم داكشي اللي خصهم نيسيسير باش يكونوا وديروا الوظائف ديالهم، وداكشي كله كاين. دونك ملي كنبداو نرجعوا ناكلوا، واخا كنبداو نرجعوا ما غنبقاوش حنا ديتوكس طول الطون، واخا كنرجعوا ناكلوا كنرجعوا افيك دي سيلول خلايا اللي شبعانه، دونك ما كيبقاوش يستوكيو لينا داكشي، وكيرجعوا ما كنرجعوش دوك لي كيلو اللي طيحنا، دونك داك لي فيويو اللي كنسميو يويو ما كيكونش. دونك سا سي ان تري غران افونتاج اللي كاين في الديتوكس. حاجه واحده اخرى هو ان كنبداو نعرفوا نجيريو راسنا. انا تعشيت اليوم ولا يومين كليت مثلا معروضه ولا اون فاكونس سافرت ولا داكشي وكليت مزيان، صافي كنعرف راسي انني راني زدت شويه في الماكله، صافي كنبدا مثلا في الليل ناخذ لي الخلايط بوحدو، كنعرف راني واخده دي بروتيين، كناخذ لي فيبر مره ولا ندير اون جورني ديتوكس. كيولي الانسان قادر انه بوحدو يحكم راسو ويجيري المعده ديالو ويجيري لو كور ديالو باش يبقى شاد في داك التوازن ديالو. ملي كيكون كيتسنى واحد اخر كيقول ودابا انا درت لو بوا زاد عليا، ودابا تسنى خصني نمشي نشوف الكوتش ولا خصني نمشي نشوف الطبيبه عاوتاني باش عاوتاني نرجع. لافونتاج في الديتوكس هو انك تولي انت تحكم في راسك، عارف راسك انك كليتي كثر وتقدر انك تحبس، وانك دير 2 جور ديتوكس، وانك غادي ترجع لهذاك الشيء اللي كليتي، تبدا داك الشيء اللي فوتي في الماكله ديالك غادي تقدر ترجعو. دونك كتولي كتجيري ان فيت راسك بهذا الشيء لي برودوي اللي عندنا، مع العلم ان الالوي فيرا لو جيلي راه خاصنا لو جيل دالوي فيرا خاصنا نبقاو نكونسوميوه طول الطون، حيت البيانفي ديالو راه كثار وكبار بزاف. Je sais pas واش les questions on les laisse à la fin ou là on à fur et à mesure. Non, non, à la fin, Inch'Allah, à la fin. Très bien, très bien. Il y a Donc des je questions. continue. Voilà. اسمحوا لي الله يخليكم غير واحد التدخل بسيط. واش هاد لا فورماسيون ان شاء الله تقدر تكون، واش تقدروا تسجلوها لنا ولا لا؟ على حساب الناس كاينين اللي ما قدروش يحضروا، كاين اللي لا كونيكسيون عندهم مقطوعه. ان شاء الله يكون خير. دابا نكملوا ان شاء الله ويدير الله خير ان شاء الله. اللهم يسر. بارك الله فيك بزاف. تفضل امير. Très bien. Donc دابا احنا وصلنا ان نقصنا لو بوا. لا بروميير ايتاب لو بوا نقصناه، ما نكملوش ما نحبسوش او بو دو 9 ايام على حسب الواحد شحال خاصو. واكثريه الناس راه غادي يديروا اكثر من ديتوكس وغادي يمشيو في المانسور ولا في هذا باش يوصلوا لهذاك لو بوا ديالهم. اي كوم كيف قلت لكم هاد لي برودوي هادو خصو يبقاو في الدار باش الواحد يبقى يجيري يجير سون استوما ويجير سون اسيت. بالنسبه مع هذا الشيء كليتي بزاف في الصباح ولا في الليل، لو لوندومان في الصباح ما تاكلش ولا خذ لي الخلايط ولا هذا، باش تحاول انك دير داك ليكيليبر ديال السعرات الحراريه اللي ما خاصهمش يكونوا اكثر من داكشي اللي كنستعملوا في النهار ديالنا. دونك ملي كنطيحوا الوزن فوالا لي بينيفيس دو لا بيرت دو بوا سور لو كور عندهم بزاف. اول حاجه هي لا ديمينيسيون ديال لي دولور ارتيكولير، كنقص من الحريق ديال المفاصل اللي كاينين. غير كنبداو نقصوا في البوا كنحسوا بها في الركابي لي جينو، غادي تحسوا بها في الركابي. كيحس الواحد انه داك الحريق ما بقاش، انه يقدر يحرك رجليه وانه يطلع الدروج اسهل، زعما بطريقه اسهل بلا حريق. اي افيك سا غير يبدا الواحد ينقص له الحريق ديال لي زارتيكولاسيون ديالو، ديك الساعات كيقدر يبدا يدير لو سبور، يدير الرياضه. حيت الواحد الا عنده زياده في الوزن وكيمشي يبدا يدير الرياضه ويجري وينقز، كيزيد على المفاصل ديالو. باسكو المشكل ملي كتكون دير الرياضه سي كتزيد لا بريسيون، الضغط كتزيدو على المفاصل. اي دونك الا زدتي الضغط على المفاصل هي ما درنا والو، دونك كيزيد داك لو بروبليم ولا انفلاماسيون اللي كاينه كتبقى تزيد. دونك اول حاجه خص الواحد ينقص لو بوا ديالو، ومن بعد ملي ينقص الحريق شويه يبدا ديك الساعات يدير الرياضه. وخاف فوالا يدير الرياضه ديالو غير بشويه بشويه لو طون اللي عاود يستعد اللياقه ديالو.
دونك ديمينيسيون ديال لي دولور ارتيكولير، لا ريبريز دو سبور الواحد يبدا يقدر يدير الرياضه، اون اكتيفاسيون سانغين سا دير الدوره الدمويه كتولي خدامه مزيان، وملي كتكون خدامه مزيان سا دير كو هادوك المفاصل ديالنا كياخذوا الدم وكتجرى فيهم الدم، اي دونك وحنا عارفين بان الدم هو اللي كيهز لي نوتريمون، وهذاك الشيء كلشي اللي كناكلوه تو سكي مزيان اللي كناكلوه في صحتنا زعما اللي كناكلوه راه الدم هو اللي كيوصلو. دونك لاكتيفاسيون سانغين هذاك الشيء كلشي اللي عندنا مزيان الدم كيوصلوا لينا لي زارتيكولاسيون والباقي الاعضاء ديال لو كور. ان ريلاشمون مسكولير، ملي علاش كيجي ريلاشمون مسكولير؟ حيت ملي كيكون عندك مشاكل في زارتيكولاسيون مفاصل بون المفاصل ها هو كيضرك ركابي، ولكن مع هذا الشيء راه كيكونوا تشنجات عضليه. دونك مع قله الحركه ومع الحركه كيكونوا تشنجات عضليه كيزيدوا على ان الانسان ما كيقدرش كيولي سيدونتير، كيزيد يبقى جالس. علاش؟ ضريني ركابيه، نوض نمشى ما نقدرش ضريني. دونك سي تو طافي نورمال، راه لو موسكل حتى هو كياخذ فيها سوجير، حتى هو كيمرض مع لارتيكولاسيون. الوغ دونك اون ا دي ريلاشمون مسكولير، وعاوتاني لا ديمينيسيون دو لا بريسيون سانغين. ملي كينقص لو بوان دونك لا بريسيون سانغين اللي هضرنا عليها في الاول اللي قلنا داك الضغط اللي كيكون كبير كينقص، اي دونك لو كور سولاجي، هذاك الموتور اللي كيجر لينا هذيك لا الطوموبيل الكبيره اللي حطيناها كبيره عليه وما قادش عليها حتى هو كيرتاح، حيت كيولي واحد لو بوان اللي هو صغير ناقص. دونك حتى لو كور حتى هو ما كيخدمش بزاف. دونك هادشي كلشي كنربحوه في لا بيرت دو بوان. كاينين حوايج اخرين بزاف في لا بيرت دو بوان، ولكن انا هضرت على المهم. اي دونك واحده اخرى ما درتهاش هنايا هو لو ديابيت. لو ديابيت هو ان الناس اللي كيسون ديابيتيك وملي كينقصوا لو بوان حتى لو ديابيت ديالهم كيتقاد، باسكو السكر، نسبه السكر كتنقص في الدم، اي دونك لو ديابيت ديالهم كيتقاد. اي دونك ديك البنكريا اللي كان كيعطي ديك الانسولين، هذاك الشيء اللي كيعطي كيقد على حسب داك السكر اللي عند الانسان في الدم ديالو. دونك هادو كلهم سي دي زافونتاج ديال لا بيرت دو بوان. هذا هضرنا عليه. دونك فوالا دابا غادي نهضروا على